محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله عفت ذات الأصابع فالجباء إلى عذراء منزلها خلاء ديار من بني الحسحاس قفر تعفيها الروامس والسماء وكانت لا يزال بها أنيس خلال مروجها نعم وشاء فدع هذا ولكن من لطيف يورقني إذا ذهب العشاء لشعساء التي قد تيمته فليس لقلبي منها شفاء تأنس بيئة من ميت رأس يكون مزاجها عسل وماء على أيامها وطام عض من التفاح يسرح الجناء إذا ما الأشربات ذكرن